زرف اللوني مرة. هسا قاعد نخدم يضوين بقلاوة اللوز. تتعدى وتقرز يعني تسهل. دونك dans un récipient بالحيلة أدرغ 4 الكيسان الفارينة. سيون الكاس توجور يتقسيغ ذواقية كسوش تقسيغ كلش. دونك 4 الكيسان الفارينة، نص الكاس لا مايزينا. داكور، دخلنا الحيلة توجور تقسي سيوفن الكيلة. داكور، سيون الكاس نعسيون البول الكاساكي النص ذوذي النص ذسمن سفسيغ فنيد وثورا غثان ذا صماف. الكاساكي نسخ الفغامان وكذوا ما نزهر شي طحن الملح ثمللت. دونك كاينه ساكينه خدمه سلو بيترا تجمع لا باتينوس البيترا. دونك ادرغ 4 الكيسان نيل الفارينه ونفس نيل الكاس لا مايزينا ودرزا ثمللت النيو كي كانوا كنت سمحتي كان لي زانغريديون. دونك ادرنو غدرزا ثمللت نتي درنو الكاس الليذام. دونك ذوذي لوك في سمني فسين معنا في صماضني سين ازلت غنجوف تمشتي طح في الملح غنجوف تمشتي طح في لافاني هكا. فوالا دونك لو بيتراياكي نخدم فيتاس 1 توجور لا بات نخدم توجور فيتاس 1 نجمع د لا بات فيتاس 1. الكاساكينيا يساع نص بوامن نص بوامن زهر. دونك ادر نو شي طوح لما في نجمع د لا باتاكينيا. دونك هي خيره كي شي طوح خطا الفارينه وثاذي لا لا من كي نستخدمها كل كاساكيه. فوالا نستخدمها كل كاساكي. فوالا دونك تان لا بات دفار طوندغ كاكينيا. دونك كي ثورا سا نوشي طوح د نجمع سيمبول نجمع تحفولت. فوالا فوالا دونك اتسرغ دون ان فيلم اليمونتير تسرغ في فريجيدير نص ساعه او موان نص ساعه. دونك لا باتاغينيا تلققت مليح غدفع تلققت. فوالا او فريغو 30 مينوت. ابري 30 مينوت ولا ذاكيا اتان لا باتنينو هكارد فان الكاس الليذام سوا ذوذي في سين وحذس و بيان سخلفو وذي لك السمن كيني سخلفا وذي لك السمن شطح لا مايزينا تنحويجي لا باتاكيا سني وياكي لقاتي لي على يث وذهنغتي تسليذام ذهنغتي لو بور هكا. دونك لي في توجور لي ذاماكيني توجور فاسماف خاص فسيغ في ديف كاسروت نا دون ان ميكرو اوند لقطات جو ما يوغال فاسماف. دونك لا باتاكيا غاتي ديزماغ اف 12 يمارسونني مشطح الى قابلين ابو بري عذلن. دونك باش هذه ناسيوري غادي لين تمشى فينا كلشي طوح عذلن. دونك تيزما قبل فسين ومن بعد النفصاكي غتيزما ضع نفسين ومن بعد ذاك تيزما غا 3. دونك تخدم 6 يمارسونن ومن بعد النفصنين ومن بعد نسخدم ضع كيف 6 يمارسونن اي بي 6 12. دونك 6 لوك 6 12 باسكو بقلاوه لا كوش تمزور فتسعو 6 لي كوش بعد لي زاموند ومن بعد 6 لي كوش. داكور دونك تسفونير لي بتي مورسو قد لا بات فين نفصني نيرنا هذا 3 بعد النفصاكي بعد نسخ 3. فوالا دونك 6 لك 6 فين ساعه 12 تفونيين. داكور اسخدم ماشي طوح لا مايزينا ما بغيت تخلط في لا مايزينا لوك في الفارينه معليش. Voilà. Donc, je vais étaler شي طوح لا بات لي في ثاني يساعني انا ثماشي تسوى في طالب لا باتاكيني معليش استخدم ثفلت. دونك ثاني ساعه لا ماشين لقات فيكسيف وتساعد ديف قبل اتسي طالب ا 2 قبل نيميرو 2 وبعد تعاوض في نيميرو 4 وبعد تعاوض في نيميرو 6. داكور كاين نيميرو 2 اللي كان ديجا في كايدا كاكيا افضو غافسين خاطر غتزيف مليح
وسعاود غار 4 وسعاود غار 6 هذا انا مشي ديفا 6 واقيه وثي درا غار سنيوينو مين تخمض لي طاج لاكوش تام زوارو في لا تذهنض مليح مليح ليذام داكور تذهنض هكا كيا كليا يار كليا ما مريوف انا كي خاصو في الحوايج على بري مي لا كنتذهن اثن لي زامون داك سيغن كيني ساعه قشر ريغ ثارث كاسروت بومان شعل غسيل غاز افون مي بوين ومان النيا افي تصفيف ومن بعد عقايق لي زامون تسخمض كان كي قد يقشر بعد ثرا سنيوا افسحنا غدي الفور 200 دوغري سلسيوس واحد 10 مينوت كنا في دكسا لي زاموند دونك باقي قاعد النص الكاس السكر اف 4 الكيسان لي زاموند داكور عافانا في الدراغ 4 الكيسان لي زاموند دي زضان عافانا نمشي في الصديق ازدرنوغ نص الكاس السكر ادرنوغ املي تمللت ان بلون دوف هكا فوالا هني تسخن الفاغ بعد درنوغ النص دو تيار ديزولي دو تيار الكاس بوما الزهر من كيني ذاكيني ذا النص الكاس بوما الزهر اد تسرغ شي طوح لما مغالغ زمرغ اي فسيوك سكرني اون بليس اذو غال زمرغ في طفا كي شغل بالكتله وتجي غد شطوح بوما الزهر ما تواليم دونك فوالا هذا نمشي يوغال لي زاموند ديالو حفصه فوالا دونك دو تيير من الكاس بوما الزهر مي با النص فوالا هاتان لا دوزيام كوش اد ترابطين صار داك يون مي تدخل داك في لاكوش اتذهنوف تجيب لا دوزيام بعد انا هافا هاد ذهنا غوكس لي ذم لاكوش كي في سي لا دوزيام ودنرنو لا تروازيام اتنذهن لا كاتريام اتنذهن سانكيام اتنذهن سيزيام اتنذهن ميد بوفار سيزيام انا لي زاموند انا لا فارسني نا لي زاموند داكور فوالا دونك دار لا فارس نينو دار غير كلي ثورة لا فارس ني خماس قلينا تيدي طاليغا كذا كينيا اي بي حداين نزما توجور انا رومبلاسي لي زامون داكيس كاوكاو يزدانه فوالا لازم تخمع شي طوح اللي ذا مسوفلا شي طوح كان كيقيسو تا فريو فناقيا اي بي بدو غادرغ لا بات نينو كيف داني تخدم 6 كوش ابري لي زامون داكيا وكل لاكوش الا قتدهنا سليذم داكوغ دونك فوالا تخمر كي قيس العقل سي تميلس ني واثا مشطوح زمر يوث زما تخدم بقلاوه وحدس ما الا مقرص نيوا غير او موان دو بير تان لا بروميير كوش تدهنا لا دوزيام كوش كيف انسي دو سويت اما نصاوب 6 عد اتان لا سيزيام كوش اد دماغ الموس فريو فناكيني اتجزم غالما ذا القاع ما توشي سنيوا داكور باسكو كافا كي فريو فان اخيرا تجزموض اما كيف لا ما كتب ولا بقلاوه ياكي ولا ابري ام كان نجزم كي بقلاوه ينو تجزم سي دي بوتي كاري لي في دونك طراسي قبل وقبل تجزموض اف طراسيغ سوا تسخموض المسطره اون ريغل او بيان تسخمو سوالنيم الطراسيه كي نتزضمو يا وجاره ومن بعد تجزموض المفلقه ما فتوش السنيوا داكور كاينه تجزمه سي دي بوتي كاري تي بقلاوه فين تي مشطح سو فورم كاري فوالا اي خير الا قات نجزم ثوره وقفلاتب دونك مكل لا بياس مكل ثاع قيثم بقلاوه اسرغ اعقل لي زاموند السنتوغه لما تدخل مليح مليح داكور فوالا دونك نبوفو داتنا الفور لي في سنجاتب 180 دوغري سلسيوس 180 درجة مئوية 45 دقيقة سخسياس داكور نعمل دونك تزيدنا على الفور عشان كتوالي فوالا دونك جوست مسخسير ابري 45 مينوت شعل غاسي سفلة مي لقات دعصر نعمل شطرغ
اي بوي بقلاوي كي كانت حماتي السفغار اسرغ الكاس تمنت وبيان الكاس العسيله كيني فاكيني تينا يتنوزون تقرا تاكي تمشطح ساعي ون الكاس سوا وبيان وين يبغى تدي يخدم كخام الكاس ذو نفس سكر الكاس ذو نفس بوامان فيف كاسرول تشالي الغاز افون 25 مينوت ندي فام الكاس العسيله داكوغ اتي نكزم اتنرى لي كيسات اي بوي ستزمر في النار ستزمر في نون